البرامج ديال الاستثمار كانت 0 درهم، خص كلشي يطلع للرباط، اليوم حتى ل 25 مليار ديال السنتيم ديال الاستثمار كيدوز يعني في الجهات في territoires، وهذا شيء جد إيجابي. la charte جابت واحد القضية اللي هي جد مهمة، جابت كتعطيك 30 نقطة و30 نقطة يمكن تعطيك حتى ل 30 نقطة، وهاذيك 30 نقطة يعني كتعطيك 30% ديال التمويل ديال البرامج ديالك، إيلا جبتي مليار تعطيك 30 مليون 300 مليون، وفي هاذيك 30 نقطة المناطق النائية، المناطق الصعبة، المدن اللي باقي شوية en difficulté باقي كيتزادو، باقي كاع ما بداوش ما درناش لهم التنقيط، غير لأنه المشروع كاين في هاذيك المنطقة عندو 15%. إيلا عندك مليار ديال الاستثمار، 150 مليون كتعطيها لك الدولة لأنك اخترتي تاونات مثلا، أو لا اخترتي زاكورة، أو لا اخترتي ما نمشيش كثر لا نغلط في شي منطقة اللي ماشي هي هذيك. المهم donc هذا يعني شيء جد مهم. إيلا مشينا للصحة، المنظومة ديال الصحة اللي جبناها اللي جينا بها سميتو المجموعات الصحية، هاذو 12 مجموعة صحية غادي تكون في 12 منطقة، غادي تكون تقريبا هاذيك هي الوزارة، يعني ما كاينش شي علاقة أخرى، كل شي غادي يتعمل au niveau de la région. هاذيك المجموعة الصحية المدير ديالها العام هو اللي غادي يعرف بأن هذاك المستشفى الفلان فلاني شكون اللي غادي يكون فيه، وهذاك المستشفى الفلاني فين غادي يكون فيه، وال CHU فين غادي يكون، و les équipements اللي خصهم، و les investissements والاستثمارات. donc حنا مشينا في التوجه ديال النظام الجديد ديال الصحة في هذا الشيء ديال الجهوية وديال la déconcentration.